نص كيلو كبدة تقطع شرايح رقيقة، ما تكونش سميكة عشان تستوي بسرعة. ويفضل طبعا الكبدة البيتيلو تستوي أسرع، بتكون طرية، ولكن ممكن تعملي أي نوع. وللتتبيلة ربع كوباية عصير بصل، معلقتين كبار ليمون، عصير ليمون، معلقة زيت زيتون، معلقة خل كبيرة، ملح حسب الرغبة، فلفل اسود، كمون، زعتر، معلقة كبيرة ثوم مفروم، وبعدين ننزل بالكبدة ونحطها تتبل لمدة ساعتين في التلاجة. دي الكبدة بعد التتبيل. معلقة زيت زيتون على الجريل، ولما تسخن قوي ننزل بالكبدة. وانتي بتنزلي بالكبدة لازم تسمعي الصوت ده، يعني لازم تكون الجريل سخنة جدا. ما تغيبهاش عشان ما تنشفش منك، يا دوب 3 دقايق على كل جنب لحد ما تستوي. بعد الكبده ما تستوي انزلي بمعلقه خل ومعلقه عصير ليمون عليها وهي في الطاسه، ده اللي هيحافظ على طراز الكبده وكمان هيديها طعم حلو. وتكوني مجهزه قطعه فحم مشتعله وتحطيها في ورقه فويل في وسط الكبده وتطفيها بمعلقه زيت زيتون وتغطي عليها بسرعه بألمونيوم فويل عشان الكبده تاخد ريحه شواء على الفحم.